باش نقول لك بلي راه كان جماعة راهي تعمل تصوير تاع فيلم، المخرج راه ولاتي مع ممثلين، ربما تلقاه شوية ضوضاء لداخل. ها تفضل تشوف. يا سي الحاج، اصواتنا واصواتكم ما يغيروا والو، على خاطر هالانتخابات واللي جازوا واللي جايين ما هم غير تمسخير.